الله ينور عليك، الله ينور عليك يا زياد برنس. ها يلا ايوه كده. ها مالك يا زياد؟ يلا. ها يلا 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 يلا. ارجع بعيد عن الشجر شويه وبعيد عن اليافطه. يا مالها سخنت عليك ولا ايه؟ اوعى اوعى اوعى. يلا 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 يلا. ايه ايه يا غبي، امسك السلسله من الحرف وقف في النص. يلا حاس. ايوه كده هوبا. بالراحه بالراحه بالراحه، طول شويه زياده دي مساحه. شوف بص السلسله، لم السلسله شويه. ايوه كده زياده، ايوه كده زياده. يا فرحان فرحان فرحان. عايز تلعب؟ تلعب فرحانة فرحانة بالهوا. شاطرة دلوعة. اوعى لا لا.